السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلبة طلاب Prep1 أهلا وسهلا بكم with you Mr. Mohamed النادي. Today إن شاء الله we'll start Algebra Unit 2. Lesson 1 Mathematical Expressions and Formula Addition and Subtraction of Algebraic Terms Part 1. لقيت يا ولادي ان الليسون دوت هيكون كبير شويه ان انا اخليه كله في 1 فيديو، فقسمته لكم على 2 بارت، بارت 1 وبارت 2، لكن هم كلهم يبقوا ايه تبع الليسون 1 اللي موجود عندنا في البوك. عندنا الالجبرا، عندنا اليونت فيها 2 ليسونز، ليسون 1 دوت هنعمله بارت 1 وبارت 2، بعد ما نخلصهم نبدا بعد كده نشتغل ان شاء الله على ليسون 2. فيلا بينا. اول حاجه حبايبي بنتكلم فيها ان الماث عندنا has its own language containing many concepts, terms, symbols. We have studied some and we will study more. تعالوا نشوف أول حاجة عندنا في الماثيماتيكال expressions اللي هو numerical and algebraic. والنوميريكال والالجبريك دي حاجة مش جديدة عليكم، انتوا ما شاء الله أبطال من زمان، ودايما المنهج الجديد معاكم بيعرفكم معلومات جديدة. فمن جريد 5 أصلا وجريد 6 واحنا متعلمين يعني إيه numerical expression ويعني إيه algebraic expression. تعال أفكرك بيه وكنا بنعمل إيه. فكنت دايما أقول لك numerical expression بيكون any expression ماله contains number ويكون معاه operation زي plus minus multiply divide. يبقى numerical expression دايما does not contain any variables. يبقى numerical expression لازم هتكون فيه more numbers ولازم يكون معانا operation زي مثلا 2، زي 3 multiply negative 6 plus 4، 7 plus 25 divided negative 5، 28 divided 7 minus 4. ده بنسميه numerical expression، بتبقى كلها numbers وفي معاها ايه operations. طيب اما ايه بقى الالجبريك اكسبريشن يا مستر؟ زي فكره النوميريكال بس بتزيد فيها ان لازم يكون فيها at least one variable، زي مثلا اقول لك 3y 2x x plus y 5 plus 6y minus x k divided 5 plus 3 n times 3 over 4. يبقى الفرق بين النوميريكال والالجبريك ان النوميريكال does not contain any variables but the algebraic expression contains at least one variable. والvariable زي ما اتفقنا بتكون letters x y z a b c. اي letter الليتر ده بيبقى ايه unknown number لسه ما اعرفوش، محتاج اعرفه بعد كده. طيب تمام. في بعد كده خدنا بعد ما عرفنا النوميريكال والالجبريك في اسمها ايه بقى؟ بيتحول النوميريكال او الالجبريك ده ل equation inequality or mathematical formula. طب الايكويشن الايكويشن it consists of two mathematical expression with equal sign. يبقى عشان اقول الايكويشن ديت اسمها equation لازم الاقي ايه equal sign. يبقى هلاقي mathematical expression زي 3x plus 1 equals 5 n minus 1 equal 3n 7 minus 2 equals 5. يبقى الايكويشن ممكن تكون numerical او algebraic عادي خالص بس لازم الاقي فيها ايه equality sign. طب الانيكواليتي الانيكواليتي غير الايكويشن. الايكواليتي لازم نلاقي فيها sign of the inequality like what? like less than greater than or equal. okay so less than greater than or equal. طيب يبقى في معنى less than بس او greater than بس او less than or equal or greater than or equal. طب ما ايه بقى الماثيماتيكال فورمولا؟ الماثيماتيكال فورمولا بيبقى اي any to represent a fact rule of principle using mathematical form. زي ايه؟ زي مثلا اقول لك الاريا اوف سكوير ايكوال ايه، تقول لي سايد باي اتسيلف، دي اسمها mathematical formula رول بنستخدمه عشان احل بيه equation. بقول لك الاريا ايكوال سايد باي سايد، دي اسمها ايه mathematical formula. perimeter of rectangle. طيب perimeter of rectangle هو ايه؟ length plus width times by 2. length plus width times by ايه؟ by 2. يبقى ممكن اكتبها كده length plus width times by 2. يبقى دي اسمها mathematical formula. يبقى في عندنا equation، في inequality. mathematical formula بتبقى formula بتبقى rules معينة بنبدأ نشتغل عليها عشان نحل بيها ايه questions. For example express each of the following in mathematical form state its type. يبقى هو عايز نكتبه على شكل الايه الماثيماتيكال فورم، يعني ممكن تكون equation ممكن تكون inequality وهكذا. وقول لي التايب بتاعته. اقول لك طيب amount that احمد will pay to buy 4 kilograms of mangoes 4 mle per kilogram. يبقى ال 1 كيلوجرام بام. اوكي طيب هو عاوز يشتري كام كيلوجرام؟ 4 كيلوجرام. طب البرايس بتاعنا كام؟ M4 per kilogram. طيب 3 كيلوجرام of grapes، عايز تجيب كمان grapes 3 كيلوجرام
4 NLE per kilogram، يبقى each kilogram with N pound. طيب 4 kilogram of peaches for 25 LE per kilogram. طب دي نكتبها ازاي؟ فبقول له خلاص نكتب 4M، لان الام ديت البرايس اوف 1 كيلوجرام اوف مانجوز. يعني لو قلت لي ال 1 كيلو مثلا ب 2 يبقى تقول لي 4 باي 2، ال 1 كيلو ب 10 يبقى 4 باي 10، ال 1 كيلو ب 50 يبقى 4 باي 50 بلس ايه كمان هيشتريها؟ اللي هيشتري جريبس، جريبس اللي هو بكام؟ ب 3 كيلوجرامز اوف N، يبقى 3N، يبقى 3 تايمز N بلس 4 kilogram of peaches for 25 LE per kilogram، يبقى 4 times 25. يبقى انا خلاص عارف ان البرايس بتاعنا 25 for per kilogram، يبقى انا هعمل على طول form by كام؟ 25. طب دي بنسميها ايه؟ بنسميها algebraic expression. ليه سميناها algebraic؟ عشان فيها letters زي الام وزي الان. The second one, the area of triangle A with base lengths B and its corresponding height. يبقى انا بتكلم بقى على ايه؟ ان انا معايا triangle. طب لو انا معايا triangle وعاوز اجيب الاريا بتاعته، فبيقول لي لازم يكون عنده base lengths ولازم يكون عنده الايه؟ الهايت. طيب والاريا اوف تراينجل لما يكون عندي بيز وهايت بيكون الرول بتاعتنا ايه؟ قال لي لازم تكون half by base times height. احفظ الرولز بقى كويس. الرولز دي قديمه كانت معاك قبل كده عارفها، نبدا نراجعها مع بعض. طبعا دي بنسميها ايه؟ ولا ايكويشن ولا inequality ولا algebraic expression، ما دي بنسميها ايه؟ mathematical formula، لان ده رول بنبدا نستخدمه اللي هو ايه؟ اول رول area equal half by base by height. The third one, the age of a child y must be at least 4 years to be accepted in a school. يبقى هكتب ايه؟ at least، يبقى y greater than or equal 4، y greater than or equal 4. وطبعا دي بتكون عندنا ايه؟ inequality. دي بتكون عندنا ايه؟ inequality. total number هنا يعني ايه؟ يعني انا عايز اعمل بلس ما بين مين ومين؟ النمبر اوف بويز اند النمبر اوف جيرلز اللي هو الاكس والواي، اعمل لهم بلس equal 35. فمجرد هكتب x بلس y equals 35. وطبعا دي بنسميها ايه يا اولاد؟ بنسميها equation. فلازم نفرق طبعا دي equation هنا ايه؟ inequality. Question 5. When 32 is subtracted from، خلي بالك subtracted from يبقى we start with the number after from. يبقى لو عملنا subtract minus هنبدأ بإيه؟ 32 دي هتكون السكند نمبر. يعني بقول لك subtracted from بقى إيه؟ قال لك the temperature in Fahrenheit and the result is multiplied by 5/9. You got the temperature in Celsius. يبقى تلاقي عمل F minus 32 times by 5/9 equal C. طالما ده رول بستخدمه to convert from Fahrenheit to Celsius, so it's called mathematical formula. طيب algebraic terms like algebraic terms. مهم جدا حبايبي وانت شغال بقى خلاص في الالجبرا تعرف يعني ايه like terms وال unlike terms. اللايك تيرم عشان اتكلم عنه او الالجبريك تيرم اللي عرفناه ممكن يكون product or quotient of non-zero number and at least one variable. The number is called the coefficient of the algebraic term. يعني لو انا معايا algebraic term زي negative 3mn، الام variable والان variable، طب والنيجاتيف 3 دي بنسميها coefficient. طب يا مستر لو نمبر بس 2 كده وبنسميه ان هو algebraic term مفيش فيه variables، خلاص ما عندوش variable وال2 دي لوحدها بتكون ايه؟ coefficient. برضو كأن الفاريبل خلاص عندنا مش موجود. طيب اللايك algebraic terms، ايه بقى اللايك algebraic terms عندنا؟ بقول لك اللايك algebraic terms are those with the same variables. لازم يكون عندنا same variables raised to the same powers even if their coefficient differ. يبقى حتى لو الكوفيشنت مختلف اللي هو النمبر اللي جنبهم ده مختلف، اهم حاجه يكون نفس الفاريبل with the same power. يعني ايه يا مستر؟ زي ما اجي اقول لك كده نيجاتيف 5x سكوير y و3y x سكوير، هتقول لي الله الكوفيشنت مختلف، اقول لك انا ماليش دعوه بالكوفيشنت، ليا دعوه بالفاريبل. طب ترتيب الفاريبل ما يهمنيش، انا ليا دعوه ايه؟ انا هنا عندي y وهنا عندي y هما الاثنين with power 1. طب وهنا x سكوير وهنا x سكوير زي بعض، يبقى دول كده نسميهم ايه؟ like terms because they have the same variables. طب 4mn ال4 وال7 ماليش دعوه بيهم كcoefficient. طب هنا m وهنا m، بس خلي بالك هنا m باور 1 لكن هنا m باور 2. طب ايه اللي عرفني يا مستر ان الm ديت باور 1؟ خلي بالك any letter alone it means that its exponent it's 1، بس ال1 ده مش بنكتبه.
اوكي تمام. يبقى الام هنا 1 والام هنا سكوير اي، يبقى دول كده ايه unlike terms. ليه؟ عشان هم مختلفين. طيب 15 YZ and negative 5K، والله الواي زي غير الكي اصلا، فدول كده اسمهم ايه unlike terms. اوكي write the like terms in each group. يلا نطلع اللايك terms مع بعض. قال لي النيجاتيف 5K وادي 3K دول زي بعض. طيب وال1 over 5K سكوير وال7K سكوير دول كمان مع بعض، لان هما الاثنين عندهم نفس الفاريبل with the same power. تمام تمام. the second one 5xy سكوير negative 2x سكوير y 3 4y سكوير x. طيب ادي ال5 وادي ال3 دول زي بعض. ليه؟ لان دول حاجه ما عندهمش فاريبل اصلا. طيب الاكس واي سكوير وهنا كمان في اكس واي سكوير، يبقى دولت زي بعض حتى لو ترتيب الاوردر از ديفر نو بروبلم، لكن ايه with the same variable. طيب وطبعا ما بينهم multiplication، احنا عارفين multiplication is commutative. طيب نيجاتيف 2x سكوير واي طبعا دي لوحدها مفيش حد زيه، يبقى انا كده عندي 3 جروب 5 and 3 are like terms. خلاص يبقى terms consist of only numbers are called constant terms. يبقى لما تلاقي فيهم نمبر بس هنسميهم ايه constant terms. constant terms وبنسميهم ان هم like terms. ليه؟ لان هم الاثنين has no variables. طيب الاكس واي سكوير وال4 واي سكوير اكس are like terms. ليه؟ لان الاكس واي سكوير والواي سكوير اكس as the same. addition and subtraction of like terms. طب لو انا عندي like terms how can we make addition and subtraction؟ عادي خالص زي ما اتعلمنا قبل كده في الادينج والسبتراكتنج. لو عندك constant term زي negative 3 plus 5 فبنروح للليسون اللي خدناه في unit 1 how can we do adding and subtracting between two integers or rational number. طبعا لو هما different sign يبقى نعمل subtract 5 minus 3 it's 2 والجريد stay al 5 so it will be positive 2. طب 4 بلس نيجاتيف 3 ال 4 اكبر يبقى هنعمل subtract ونخلي الساين اوف ذا بوزيتيف يبقى 4 minus 3 it's 1. طب 1.5 minus 3.2 اتفقنا ان انا عشان اعملها بكتب 1.5 بلس نيجاتيف 3.2 هنا لازم اعمل البلس in the middle ونعمل التشينج ل 3.2 in additive inverse وبعدين يلا اسالهم same sign or different sign. لا different sign so we will do subtract. so 3.2 minus 1.5 it will be borrow so 12 minus 5 it's 7 and here it's 1 وبعدين نعمل الساين اوف ذا نيجاتيف ليه يا مستر؟ لان 3.2 هي الاكبر كابسولوت فاليو طبعا. طيب يبقى ايه زي ما احنا اتفقنا؟ زي ما احنا اتفقنا في الادينج والسبتراكتنج عادي جدا. يبقى لو انا عندي 8x و 3x الاكس زي ما هي لكن 8 بلس 3 it will be 11. طب 7y minus 9y يبقى احنا نعمل 7 minus 9 يبقى نعمل لهم subtract يطلع معاك نيجاتيف 2 يبقى تطلع معاك كام؟ نيجاتيف 2y. طيب نيجاتيف 3a minus نيجاتيف 5a طبعا دي اغيرها بلس واجيب الاديتيف انفرس للنيجاتيف هنا اهو فتبقى نيجاتيف 3 بلس 5 يعني 5 minus 3 equals 2a. يبقى الليتر او الفاريبل يفضل زي ما هو ما بغيروش لكن بس الكوفيشنتس هم اللي اعمل لهم adding and subtract. اوكي طيب لو جه قال لك subtracting 5x from negative 3 خلي بالك لما اقول لك subtract from يبقى we start with after from الكلام ده مش جديد عليك انت خدته قبل كده من grade 6 يبقى negative 3 minus 5x. طيب the increase of 2a then negative 7a the increase يعني الاولاني هو الاكبر يبقى الاولاني هو اللي هكتبه يبقى 7a تمام a 2a then negative 7a يبقى 2a minus negative 7a يبقى ده decrease عندنا of 2y then 8y ابدا بمين؟ ابدا بالسكند اللي هي مين؟ اللي هي ال 8y يبقى 8y minus 2 يبقى خلي بالك subtracting from we start with the second decrease start with the second only increase we start with the first وهم الثلاثه بعمل لهم ايه؟ بنعمل لهم minus in the middle. طيب لو قال لك the term that if it's added to 3k added to 3k the result is negative 4k يبقى انا عاوز اجيب نمبر لما اعمل له add لل 3k the result it's negative 4k يبقى انا اعمل negative 4k minus 3k يبقى انا اكتب كده minus 4k minus 3k. طيب if it's subtracted from 5b the result is 7b يبقى انا هعمل ايه؟ هعمل 5b minus 7b. اوكي terms of an algebraic expression
يبقى an algebraic expression consists of. احنا خلاص عرفنا الالجبريك تيرم وعرفنا ازاي اللايك تيرمز نجمعهم مع بعض. امال ايه بقى موضوع الالجبريك اكسبريشن؟ الاكسبريشن ده consists of ممكن يكون في عنده 1 terms or 2 terms or more terms. طب انا اعرف افصل بينهم ازاي؟ لازم يكون عند الالجبريك اكسبريشن between them plus or minus. تمام زي مين؟ 2x ده بنسميه algebraic expression but it has 1 term. اوكي طيب طب لو عامل كده 3x minus 4y plus 5 ده كده يبقى عنده 3 terms. ليه؟ لان 3x لوحدها وال4y لوحدها وال5 لوحدها because it's separated with plus and minus. يبقى لما الاقي البلس والماينس بعرف ان هو بيفصلوا عن بعض. 8a squared it's a term, 4ab it's a term, with 3 it's another term. طيب انا بقى دلوقتي هيجي لي question لكن each of the following algebraic expression. وانا بديك الاكسبريشن قول لي بقى النمبر اوف terms قد ايه، الكوفيشنت اوف each term, the like term, the constant terms. طيب لو معايا ده فاقول له how many terms؟ بقول له كده الاول حاجه معايا 1 2 3 4 يبقى انا كده معايا 4 terms. دي اول حاجه. طيب تاني حاجه الكوفيشنت اوف each term هنا نيجاتيف 3. طب وهنا 3 and here it's negative 6 and here it's negative 2. تمام يبقى الكوفيشنت لكل ترم لوحده الترم دوت يطلع معاك نيجاتيف 3. الكوفيشنت of the second term it's 3. The third term it's negative 2. The fourth term it's negative 6. طيب مين اللايك تيرمز الموجوده عندك؟ فبقول له اللايك تيرمز اللي عندنا هم مين؟ قال لي نيجاتيف 2yx و 3xy لان هم دولت اللايك تيرمز اللي عندنا. تمام طب مين هو الكونستانت تيرم؟ اللي هو الترم اللي ما فيش معاه اي letter اللي هو النيجاتيف 6. The second question 36abc ماله؟ فبقول له ايه number of terms؟ how many term؟ طبعا 1 term. الكوفيشنت هي 36. طبعا خلاص مش هقدر اقول لايك تيرمز لو هو 1 term اصلا. لايك تيرمز لازم يكون في عندك more than 1 term طبعا والكونستانت تيرم ما فيش constant term. تمام يبقى 36 ABCs consists of one algebraic term with a coefficient of 36. طب يلا نحل الاكزامبل ده سوا. ادي number of terms how many terms؟ فبقول له ادي 1 2 3 4 يبقى هنا في 4 terms. الكوفيشنت اول واحد فيه نيجاتيف 5 والسكند فيه نيجاتيف 3 والثيرد فيه 5 وخلاص الكونستانت تيرم دي بنسيبها لوحدها بنكتبها هنا في الكونستانت تيرم. طب اللايك تيرمز عندنا مين؟ فبقول له نو لايك تيرمز مفيش لايك تيرم لان اكس واي حاجه والواي حاجه والاكس حاجه لوحدها. خلاص يبقى هنا ايه نو لايك تيرمز. The second النمبر اوف تيرمز بقول له ادي 1 2 3 تيرمز. طيب الكوفيشنت اول واحد 7 والتاني فيه 4 يبقى دايما الكوفيشنت هاخدهم مين؟ هاخدهم مع الحاجه اللي فيها الليترز عندك. طب اللايك تيرمز مين؟ فبقول له اللي هم 7ab وال 4ba. طب الكونستانت تيرم اللي هو النيجاتيف 3. The next question number of terms 12 28k and 7 so there are 3 terms. الكوفيشنت اوف تيرم مفيش عندي الا 20a بس لان ده الوحيد اللي فيه معاه letter. طيب اللايك تيرمز مين هو؟ قال لي مفيش عندنا لايك تيرمز الا اللي هم الكونستانت تيرم اللي هم 12 وال7 والكونستانت تيرم عندنا اللي هم 12 and 7. طيب تمام اللي بعده النمبر اوف تيرم طبعا 1 تيرم. الكوفيشنت عندنا اللي هي نيجاتيف 3. اللايك تيرمز nothing and the constant term nothing. طيب how can we make simplify of algebraic expression؟ اول حاجه ممكن تستخدم فكره السمبليفاي عشان تعمله. تستخدم فكره الديستريبيوتيف property to remove parentheses and look for like terms and add them. طيب simple list form of an algebraic expression طبعا زي ما اتفقنا ان يكون خلصت على كل اللايك terms. For example لو انا معايا negative 2x plus y minus 5 plus 3y plus 3 اول حاجه بعملها بروح ادور على اللايك تيرمز. فاعمل ايه؟ فبقول له النيجاتيف 2x دي لوحدها مفيش حد زيها. الواي والواي زي بعض والكونستانت تيرم نيجاتيف 5 و 3 at the same. يبقى هنرجع نكتب نيجاتيف 2x لوحدها. الواي بلس 3y يطلعوا معاك 4y. طيب ونيجاتيف 5 بلس 3 يطلع معاك نيجاتيف 2 فيطلع معاك الانسر equals ادي نيجاتيف 2x وادي ال 4y وادي الماينس 2. The second question 4 times by negative 2a plus 3b minus 2 times by 8b minus 3 plus a. How can we solve it? First ممكن نستخدم الاول الديستريبيوتيف property ان احنا نعمل المالتيبليكيشن.
يبقى 4 times negative 2a it's negative 8a. 4 times 3b it's 12b. negative 2 times 8 it's negative 16b. negative 2 times negative 3 it's positive 6 plus a. وبعدين يلا نجمع ال a like terms together. يبقى negative 8a plus a يطلع معاك negative 7a. طيب و 12b minus 16b هتطلع معاك negative 4b وبلس 6 لوحدها. تمام. يبقى خلي بالك بقى ايه في البلس والماينس هنرجع نحتاج يونت 1 تاني اللي هو رجعنا ايه واتدربنا عليه قبل كده. طيب for example ممكن يجي لك drawing زي كده يقول لك write the mathematical expression that present the parameter of the opposite shape then find the numerical value. طيب ركز معايا لو حبيت تجيب البارامتر لاني شيب كل اللي بتعمله انت بتعمل sum of all side lengths يعني كل السايدز اللي عندك دي بس مجرد تعمل لهم بلس يبقى انت كده جبت البارامتر. يعني تقول لي 3y plus 5 plus 2y plus 8 فيطلع معاك 3y و 2y يعني 5y و 8 plus 5 it's 13 so the answer it will be 5y plus 13. طيب قال لك بعد كده find the numerical value so I replace y with 2 so 5 times 2 plus 13. 5 times 2 it's 10 plus 13 it's 23. اوكي يلا ناخد questions بقى مع بعض نحل فيها. Express each of the following mathematically stating its type. Number 1 double the number x add it to 5 is equals to 1. دي اسمها على طول equation. خلاص يلا اللي بعده. The grade x that a student must obtain to pass the test is at least 18. يعني لازم عشان يعدي التست يجيب سكور at least 18 يعني لازم 18 او اكبر. بقول له كده يبقى لازم يجيب x greater than or equal 18. طالما greater than or equal so it's inequality. طب the area of a square with side lengths L so the L area equals L times L وده بنسميه ايه يا مستر؟ ده بنسميه برافو عليكم mathematical formula. برافو عليكم. تمام اللي بعده سمير saved X banknotes of 10 pound. يبقى هو حوش X من ال 10 يعني كأنه عمل 10X. حلو. and Y banknotes of 20 and Y banknotes of 20 يعني 20Y then spent 8 pound then spent كمان 8 pound. طب دي بنسميها ايه؟ قال لي دي هنسميها على طول فيها letters تبقى algebraic expression. يبقى دي كده algebraic expression. لو كان فيها equal كنا نحولها لايه؟ لايكويشن. طيب the speed at which a car can travel on the Cairo Alexandria desert road must not exceed 120 kilometers. يعني ما تعديش ال 120 كيلومتر. فبقول له خلاص يعني ممكن اعمل كده زي x less than or equal 120 ونكتب عليها ايه يا ابطال؟ برافو عليكم inequality. Question 6 Sally's age 5 years ago. سالي كان عمرها كام؟ 5 years ago من 5 سنين. اوكي if she is now x years old لو هي دلوقتي x يبقى من 5 سنين كان عمرها كام؟ يبقى اقول له x minus 5. اوكي طيب the arithmetic mean of the two numbers x and y is not less than 18. طيب arithmetic mean ده يا اصحابي اللي هو كنا بنعمل بلس للنمبرز divided by الايه اللي هو التوتال بتاعنا اللي هو زي ايه the two numbers x and y يبقى دي x plus y over 2. ده كده بنسميه الارثماتيك مين. ماله is not less than 18 يعني مش اصغر من ال 18 يعني ممكن يكون equal 18 خلاص او اكبر يبقى نعمل له كده greater than or equal 18. طيب a rectangle with dimensions x and y. لو انا معايا rectangle الدايمنشنز بتاعته x and y كويس جدا. عاوز ايه؟ قال لي whose area is 36. فبقول له طيب اول حاجه الاريا اوف rectangle يعني بنعمل x times y. يبقى عشان اجيب الاريا فالمفروض اقول كده تبقى x times y. هو مديك بقى الاكس تايمز واي ديت بكام؟ ب 36. وطبعا دي كده هنسميها ايه؟ ممكن نسميها على طول ايكويشن لان ما بقتش اريا. يعني لو كانت كده كنا نسميها ماثيماتيكال فورمولا. دي كده بقت ايه؟ ايكويشن. طيب
the perimeter P of a triangle if the lengths of each side are A B C. يبقى عشان اجيب البريمتر كلها هعمل A plus B plus C، لان انا عشان اجيب البريمتر لازم اعمل السم of all sides، ودي بنسميها الماثيماتيكال فورمولا. Another question. يلا الكويستشن ده بيقول لك قول لي يلا هنا the terms of the expression. ها كام ترم عندي في الاكسبريشن هنا؟ فبقول له في عندنا ادي 1 2 3 4، في عندنا 4 ترمز عندي. الكونستانت ترم عندك اللي هو النيجاتيف 6، الكوفيشنت اوف اكس واي بس اللي هي النيجاتيف 8، وعايز الكوفيشنت اللي جنب الاكس واي، مش عايز اللي جنب الاكس لوحدها ولا الواي لوحدها. The variable whose coefficient is 3. مين الفاريبل الكوفيشنت بتاعته هي 3؟ فهتقول لي الواي اهو. The next question. Identify the like terms. قول لي مين ال like terms؟ فاقول له سهله. اول واحده اكيد ال 2x وال 3x هما اللي زي بعض. طب نمبر 2 مين زي بعض؟ ال a سكوير مفيش حد زيه. طب النيجاتيف a مفيش. طب a كيوبيك مفيش. طب ال 5 مفيش. يبقى ديت no like terms. طب question 3 في عندي 5y، لا مفيش y تاني زيها. طب ال xy قال لي في زيها ايه بس بنسميها واي اكس، اقول له يبقى دولك كده ايه like terms. question 4 معاك 4x 5y minus 3x 2y، قال لي هنا في x وهنا في x، يبقى الاكس والاكس دولت like terms زي بعض. قال لي وال 5y وال 2y يكونوا زي بعض، يبقى ال 5y وال 2y دول كده مع بعض، وال 4x والنيجاتيف 3x دولت كده like terms. مهم جدا تميز ان ال like terms لازم يكون نفس ال letter او نفس ال variable with the same power. يلا next question. Find the value of each of the following expression given that a equals 8, b equals 3, d equals 4, f equals -1. طب دي نحله ازاي؟ فبقول له سهله خالص، كل اللي انا هعمله هعمل بس substitution. يعني لو ال a negative a over 4 يعني هعمل كده negative 8 over 4، يبقى انا بدلت ال a بكام؟ ب 8 and the answer it will be -2. Next one b squared. b is 3 squared minus 2 times by -1، لأن ما بين النمبر والletter it's multiplication. So it will be 3 square يعني 9 minus and minus it's a plus 2 by 1 it's a 2, so the answer it will be 11. The next one 8 times f plus 3d. 8 times f, so it's 8 times -1 plus 3 times 4. So لأن دي عندنا هنا 4، so 8 times -1 it's -8 plus 3 by 4 it's 12. So 12 minus 8, so the answer it's positive 4 لأن 12 هي الأكبر. Write the following algebraic expressions in their simplest form. طبعا عشان اكتبها simplest form لازم اشوف الايه الاول؟ like terms together. like terms عندنا اللي هم مين؟ زي 7m وال 7m. So I will write 7m minus 7m. شوف انا حركتها بالايه؟ بالساين اللي قبليه. Then minus 2n plus 1 وسيبناهم كده. لا اجي اقول له equal. ادي 7m minus 7m يطلعوا كام؟ يطلعوا 0m يا مستر، دول كانسل، فيطلع معاك الانسر بس negative 2n plus 1. طب دولت ينفع نعمل لهم addition؟ لا because there are not like terms، يبقى الانسر يطلع معاك negative 2n plus 1. The second question negative x plus 2y minus 8y plus 5x plus 7. أول حاجة حبيبي نعمل إيه؟ determine the like terms. Where are the like terms؟ برافو عليكم. negative x with 5x. So I will write first negative x plus 5x. Finished. Okay. Next 2y and the negative 8y. So plus 2y minus 8y. وبعدين مين؟ قال لي يا مستر وبعدين معانا ال7 الون. اقول له طيب ايكوال نيجاتيف اكس بلس 5 اكس يطلعوا كام؟ فاقول له يبقى 5 ماينس 1، هنا كانها 1 يا ولاد، يبقى 5 ماينس 1 ايكوالز 4. طيب حبايبي 2y minus 8y 2 minus 8 كانها 8 minus 2 يعني 6 with negative sign، يبقى negative 6y plus 7 زي ما هي. يا ترى كده في like terms تاني؟ لا، يبقى الانسر هيطلع كده 4x minus 6y plus 7. Question 3 هنا بقى نستخدم الايه؟ distributive property اللي هو هنقول 3 by 2 و 3 by negative 5. 3 by 2 it's 6x minus 3 by 5 it's 15 minus 4 by x it's 4x.
4 by 6 it's plus 24. خلي بالك من الساين، نيجاتيف باي نيجاتيف it's positive، وهنا نيجاتيف باي بوزيتيف it's نيجاتيف اللي هي الماينس زي ما هي. وبعدين يلا نجمع اللايك تيرم، 6x minus 4x يعني 2x، وماينس 15 بلس 24 يعني 24 ماينس 15 يطلعوا معانا كام؟ يطلعوا معانا 9. طب 2x بلس 9 اعمل فيها حاجه؟ لا خلاص اللي زي ما هي. طب مستر دخلها على الكالكوليتر وتطلع لي انسر؟ لا طبعا ما فيش انسر تطلع فيها، خلي بالك اوعى تستخدم الكالكوليتر في حاجه زي كده. تمام؟ Question 4 يلا تاني distributive. 2 times 3x it will be 6x. 2 by negative 4 it's a negative 8. Negative 3x. The negative by negative it's a positive 6. طيب 6x minus 3x it's a 3x. Negative 8 plus 6 it's a negative 2. So the final answer is 3x minus 2. ساعات يجي لي question بقى تبع الجيومتري شكل كده x y z is a triangle، يقول لك write the mathematical formula expressing its area. طب احنا خدنا في الاول ايه يا مستر؟ ان الاريا equals half times base times height. دي الاريا اوف triangle، احفظ دي كويس. يبقى الاريا اوف triangle half by base by height. احنا كده لغايه دلوقتي خدنا 3 rules، لازم يكون معاك نوت بوك وبتكتب معايا. الاريا اوف triangle قلنا عليها half times base times height، والهايت يا اولاد لازم يكون نازل رايت انجل. وخدنا الاريا اوف ريكتانجل قلنا عليه بيكون length times width. وخدنا الاريا اوف سكوير وقلنا بيكون side by itself. side by itself. احفظ الثري رولز كويس عشان ممكن يسالك على اي حاجه فيهم. طيب نيجي بقى هنا نقول ادي الهاف تايمز البيز بكام؟ ب 6، والهايت بكام؟ قال لي 2x بلس 1. وخلاص وابدا اطلع بقى الانسر. هاف اكس يعني كام؟ يعني 3، يبقى ده كده يطلع معايا 3. وابدا اعمل بقى ايه؟ 3 تايمز 2x بلس 1. So 3 by 2 it's 6x plus 1. يبقى الاريا عندنا تحسب عن طريق 6x plus 1. طيب لو قال لك temperature is measured in Fahrenheit or Celsius apply the mathematical formula. لو انا عملت apply هنا للماثيماتيكال formula دي to convert 30 degree to Fahrenheit. اوكي طالما انا معايا السيليزيوس فاجي اقول له كده ال F equals 1.8 and I replace C with 30 plus 32. كل اللي عليك هتروح بس تعمل لها calculation وتطلع الانسر بتاعتها. تمام تمام. يبقى كل اللي انا عملته ايه؟ مجرد الفورمولا اللي عندك عملت لها كالكوليشن. طيب 1.8 طبعا تايمز 30 رحنا عملنا ملتبلاي يطلع معاك 54 بلس 32. طبعا 54 بلس 32 تطلع معاك كام يا مستر؟ تطلع معانا 86 فahrenheit. طيب انا كده خدت ايه يا مستر؟ انا لغايه دلوقتي فهمتك في بارت 1 الفرق في الماثيماتيكالز اللي عندنا، ازاي نكتب equation or inequality، ازاي ممكن يكون عندك algebraic term او algebraic expression او numerical terms او numerical expression ازاي نكتبهم، ازاي نعمل simplify، ازاي نقدر نتعرف على اللايك terms، وان اللايك term لازم يكون عندك the same variable with the same exponent. طب انا كده خلصت الليسون؟ لا، زي ما قلت لك في الاول هيكون عندك بقى في بارت 2 هتكون عندي expressions كبيره شويه هنحتاج نعمل لها addition or subtraction، فدي خليتها لك في بارت لوحده تكون بس ذاكرت دوت كويس. كده اكون حبايبي خلصنا الليسون النهارده. Thanks a lot for your watching. See you ان شاء الله in the new part. سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.